السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتي. راح تشوفوا معايا كيف أفوت أول يوم من رمضان، فيه بعض التحضيرات اللي راح تستفادوا منها بإذن الله. يعني بعد مدة من الغياب، يعني غياب طويل شوية، نعاود رجعت لكم في هذا الفيديو اللي راح تشوفوا معايا بعض التحضيرات. هنايا في أول رمضان، أول حاجة بديت بها هي القطايف ولا الميني كنافة. حضرتها هي الأولى لأنه تدي شوية الوقت. هنا جبت القطايف تاعي كما راكم تشوفوا، قسمتهم على زوج لأني مش حندير كمية كبيرة وراني نحل فيهم غير بشوية. كاين يفوتوهم في الأشوار، مي تقدروا تحلوهم بيديكم. حليتهم كما هكا، ومن بعد راني ضفت عليهم ملعقة كبيرة من السكر الناعم، راح نغربلها. ومن بعد نضيف الكمية تاع لا مارغرين ولا السمن. انا هنا خدمت بالمارغرين. ما ديروش هذاك الحليب اللي يكون فيها، هزوا غير المادة الدسمة من الفوق. ديروا كيما هكا وبقاو تدخلوا فيها غير بشوية. هنا لازم تخلطوا وفي نفس الوقت راكم تزيدوا تفتتوا فيها. هنا بالنسبة للناس اللي ما دارتش في الاشوار دير هذه الطريقة. ومن جهة واحدة أخرى راح نوجد الحشو. هنا في الحشو درت 3 كيلات تاع المكسرات. أنا هنا درت كاوكاو وكيلة تاع السكر، كيلة ناقصة شوية سكر باه ما تجيناش حلوة بزاف، وراني نجمع فيها بالمزهر. بالنسبة للحشو كنت ضفت له ملعقة تاع لا مارغرين. على كل حال الوصفة راح نديرها لكم مفصلة هكا، اللي بغات تستفاد منها تلقاها على جهة. وهنا نجيب ليمول تاعي. هذا ليمول يعني راهم ما كاينين في الاسواق. نضغط عليهم اولا بهذا القطايف، نحط شويه تاع الحشو ونعاود نغطيهم بالقطايف. نضغط مليح به الحبه تاعي تجيني فينيه من تحت، و نعاود نضغط عليهم بمول واحد اخر كما راكم تشوفوا. يعني الفيديو راهو كيشرح في نفسه بهذه الطريقه. هنا بعد ما نكمل الكميه تاعي كامل نحطها في صينيه اللي تروح للفرن. نزيد لها الكميه تاع لا مارغرين، تقريبا هنا كل مول دالي مغرف، ونحطها طيب. هنا كي تشوفوها طابت حمار تاع الجوانب شعلوا لها من الفوق. هنا بالنسبه لي طيبت في الكوزينير، تتنحى لكم بسهوله من هذاك المول مش حتلصق. ومن بعد تجيبوا العسل تاعكم وتشربوها. هذا العسل صنع منزلي، او كاين في القناه اللي بغات تشوف الوصفه ترجع لها. شربتها تقريبا ملعقة ونصف لكل وحدة. وبهذه الطريقة تكون الكنافة تاعكم جاهزة. والتزيين يبقى اختياري. هنا شوية درت لهم الشوكولا تارتيني، وشوية درت لهم غير المكسرات. هذا مكان ونكون كملت التحلية تاعي ولا الحاجة اللي نحليو بها كملتها وراهي واجدة. هاد الطريقة شوفوا معايا جات بزاف هايلة. وبالنسبة لهاد الليمون ما راهمش كبار بزاف، يعني راهم متوسطين. من جهة واحدة اخرى راح نبدا نحضر سلطه تاع الرز. هنا الرز تاعي كنت شللته مليح، ومن بعد حطيته في الماء وخليته يعني واحد تقريبا ساعه، ومن بعد حطيته يغلي. هنا درت سناريه، درت الجلبانه فورتهم. هاد التحضيرات درتهم صباح باه ما يديوليش الوقت من العشيه. من جهه واحده اخرى راح نوجد واحد العصير. هذا العصير بزاف هايل. هنا تبعوا معايا. درت مبشور تاع 2 حبات تاع التشينا ولا البرتقال، درت معاهم نص كاس تاع السكر وعلبه تاع الياغورت ذوق الخوخ. خلطهم مليح، خليتهم بجهه. وهنا من جهه واحده اخرى جيبي هذيك التشينا نحي لها القشره تاعها كامل، ومن بعد قصيها و ومن بعد حنميكسيوها كامل. هنا بعد ما ميكسيناها نعاود نخلطوا الخليط الاول مع الثاني، نخلطهم مليح مليح مليح، ومن بعد نصفيوهم. كي نصفيهم راح نتحصلوا على واحد العصير بزاف هايل. يعني احسن من هذاك اللي يتباع في برا. هنا كي تصفيوه تقدروا تشوفوا القوام تاعو، تزيدوا الماء ولا تخليوه هكاك. انا بالنسبه لي ها هو القوام اللي تحصلت عليه، وحطيته يبرد شويه وتقدموه. عجب بزاف هايل.
قلت لكم من التحضيرات ثاني اللي نوجدهم قبل، درت طاجين حلو. حنا درتو بطريقه سهله بزاف. درت مغرف تاع المارغرين، عود تاع قرفه، حبه تاع طيب، وهنا كيلة تاع السكر ب3 كيلات تاع الماء. وهنا الكيلة اللي نكيل بها السكر والماء هي نفسها الكيلة تاع الفواكه الجافة. بالنسبة لي انا استعملت الزبيب وعين بقرة، يعني ما حبيتش الفواكه الاخرى. هكا وجا بزاف هايل. هنا الزبيب تاعي كنت حطيته في الماء سخون، يعني حطيته مده تقريبا ساعه كيما راك تشوفوا فيه حتى نطرى. غسلته بطبيعه الحال قداه مره، ومن بعد رنخته في الماء. هنا كنت يبدا يغلي لي هذاك السيرو، نحط فيه مباشره الزبيب، وكي يطيب لي الزبيب نحط العين بقرة تاعي بهذه الطريقة. يعني هنا راني درت في هذه الطنجرة يعني ثقيلة، طاب لي على نار هادية، جا بزاف هايل. بعد ما حطيت العين بقرة وطابت، هنا كان عندي تفاح طيب في السيرو، زدت حطيت تفاحة منه، وفي الاخير حطيت شباح الصفرة وطفيت عليه، زدت له ملعقة او ملعقتين من ماء الزهر وطفيت عليه، وهكا الطاجين تاعي راه هو كي واجد. هنا شوفوا اللون تاعو، ما راهوش هذاك اللون الغامق، وجا بنين بزاف، جربوه. وهنا نروحوا للطبق اللي لازم يكون في كل مائدة، اللي هو الجاري. احنا بالنسبة لنا ناس الشرق. جبت لاكوكوط تاعي، حطيت فيها طرف تاع اللحم. هنا خلط بين الدجاج وبين الغنمي، خليته يتقلى مليح. بعد ما تقلى لي كيما شفتوا معايا، كنت درت هذاك البوكي تاع الدبشه. زدت البصله، الثوم، والتوابل. درت هنا الكزبر، راس الحانوت، الفلفل الاحمر الحلو والملح. كبيره تاع الطماطم المصبره، نخليهم يتقلاو مليح مليح مليح. انا ما كثرتش الزيت لانه اللحم تاعي فيه شويه تاع الشحمه، ما كثرتلوش الزيت. هنا بالنسبه لهذا لاكوكوط حنخليها تتقلى لي مليح، حتى كل شيء، حتى اللحم هذاك يتشرب لي هذوك التوابل. بهذه الطريقه هنا باه ما يتحرقوليش نزيد لهم شويه تاع الماء، نقفل عليهم نغسلهم كامل ونخليهم يتقلاو. هنا بعد ما تقلى لي مليح وطلعت لي هذيك الزيت من الفوق، نزيد قيس فنجال تاع الفريك. هنا بعد ما شللته نضيفه لهاد لاكوكوط تاعي، نخلطوه وبعدها نمرق بالماء سخون. هنا الماء لازم يكون سخون، نمرقوه ونخليو الشوربه تاعنا طيب. ان هذه هي طريقتي اللي نعتمدها وتجي بزاف هايله وبزاف بنينه. هنا من جهه واحده اخرى راح نوجد لا مايونيز. هنا درت بيضه، درت سنه تاع الثوم، كاس تاع الزيت، مغرف تاع الخل وشويه تاع الملح. نحط البرا تاعي هنا، ما نحركوش، نحط البرا ميكسر بهذه الطريقه. كي نشوفوها بياضت ثم نبدا نطلع في هذاك البرا ونهبط. راح تتحصلوا على واحد المايونيز بزاف هايله، تجي ثقيله، تجي بنينه، تجي بزاف هايله. هنا تقدروا ديروا لها اضافات، اللي يقدر اللي بغى يزيد لا موتارد، المهم كل واحد واش بغى يزيد. انا نحبها بهذه الطريقه. انا شوفوا كيف جات معايا، جات بزاف هايله. بعد ما وجدت لا مايونيز نروح نحضر السلطه تاع الروز تاعي. بعد ما فار لي الروز والخضره، نزيد العلبه تاع الثوم وشويه تاع الزيتون الاخضر ولا مايونيز ونخلط. يعني هنا راني صورت معاكم كيما راني نوجد في الدار. يا بعد يد منا بديت بالحوايج الحلوين هما الاولين، بعدها رحت للمالح وحاجه تفور، حاجه راني ندوزن فيها هكا حتى كملت. هنا بعد ما كملتها نخليها تبرد ونروح للكسرة. هنا خليتها للساعة الأخرى. درت الكسرة تاعي، حطيتها تتعجن، درتها غير بالسميد، ما درتش الفرينة. هنا كي تعجنت لي زدت لها مغرف تاع لا مارغرين وخليتها حتى نرطبت بهذه الطريقة. بعدها خليتها تخمر، وهي كي حطيتها تخمر رجعت للشوربه تاعي، لقيتها خثارت ولقيتها طابت. شوفي كيفاه جات ما شاء الله. وهنا الكسرة تاعي بعد ما خمرت حليتها،
قرصتها وغطيتها، خليتها تخمر للمرة الثانية، ودكا راني نطيب فيها. يعني جات بزاف خفيفة. هنا الكسرة خميرة لازم تحركوها بهذه الطريقة باه تحمر لكم من كل الجهات بنفس الشكل. وهنا رحت للبوراك اللي خليته اخر حاجة. البوراك كامل تعرفوا ديروه. هنايا البطاطا شرشمتها داويتها، جيت حطيتها على الورقة تاع الديول. ورقة تاع الديول هنا درت ورقة كاملة وربع حطيته من تحت. وكسرت العظمة. هنا درتها بالبياض بالصفار، وكيما راكم تشوفوا مسحت ليش. درت لها شويه تاع الملح. وهنا راني ندير هنا كان عندي شويه دجاج مرحي، طيبته قليته مع شويه تاع البصله شويه زيتون خضر، وبعدها نحط الفرماج بهذه الطريقه. كل واحد يعمرها كيما بغى. كاين اللي يدير فيونداشي، كاين اللي يدير البولي اشي، كل واحد كيما ما عرف. وكاين اللي يديرها غير بالبطاطا والفرماج وتجي بزاف هايله. هنا بعد ما كملت درت لها الحشو. نشكلها بهذه الطريقة ونحطهم في المقلاة، يعني الزيت تكون شوية قوية ونقليهم. وبهذا الشكل نكون كملت المائدة تاعي تاع اول يوم من رمضان. كيما راكم تشوفوا معايا التحضيرات اللي درتهم كامل. ها هو البوراك تاعي. جات البيضة كيما نحبوها، يعني مش يعني هذه تبقى أذواق. وهذه السلطة تاعي درت من كل نوع شوي شوي. والطاجين الحلو بعد ما كملته زينته. الكسرة تاعي ها هي. وهذه هي المائدة تاع أول يوم. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. الشوربة تاعي شفتوها، البوراك، الطاجين، يعني كل جا ما شاء الله. وهذه الطاولة كامل حضرتها معاكم خطوة بخطوة. إن شاء الله تكون عجبتكم. سلام.